المرة اللي فاتت ندور انا وزوج صحابي في centre-ville، نلقاه يدور حسيره هو ومراة كبيره، اقسم بالله والله. في بالي مراة عزوزه طليانيه بيوضيه، هي بديت نمشي معاهم نحكي معاهم درا شناهي، شافوني ولاد حومتي ولو يفركوا فيهم. بعديك سالتها قلت لها وين تسكن، قالت لي حزور. هاك سوار نحبها بالراس، اما ما نعرفش اسمها خاطر مقايد عليها اسم اخر. نساء يبزنسوا في الرجال ديما، ينحوا لهم في فلوسهم. شدوا راجل كبير عنده 4000 تهزوا القهوة يصرفهم عليها. يعني اليوم حتى المرأة ولات تتحرش، هذا صحيح؟ اي فلوس كل شيء تو. يعني الفلوس هي اللي طغات تقول انت؟ اي كان ما جاتش الفلوس لا تحرش بيه لا تدور بيه لا شيء، ما تخزرلوش اصلا. انت تحرشوا بيك وانت تمشي في الشارع؟ حمزة ديما يتحرشوا بيه اما عمره ما حصل. حمزة ديما يتحرشوا بيك؟ ديما مش ديما، مرة بركة. مرة أنا متعدي قالت لي طفلة أعطيني فيسبوك، قلت لها ليه؟ وعليه ما عطيتهاش يا حمزة؟ هكاك ما نحبش ديما، حتى مرة في ال lycée زادة جتني طفلة قالت لي أعطيني فيسبوك ما حبيتش. ما هي؟ ها؟ ما هي يا حمزة؟ ليه؟ تقول الما هي ليه يا حمزة؟ قالت لي ما نحبش أنا المواضيع. مزيانة ما هي؟ والله مزيانة على الآخر. ايش بيه من حمزة؟ حشام هو. حمزة يظهر لي ما يحبش الطفلة هي اللي تبادر. ايه يحب هو يبدا من الاول. زمني حمزة هكا نوافقك. ايه تحب انت اللي تمشي للطفلة مش هي اللي تجيك. normal، اما انا ما نحبش جملة، لا هي تجيني لا انا نمشي لها، لا انا نمشي لها لا هي تجيني. يا حمزة يهديك نص دينك. ما عنديش معاهم البنات. حمزة عذبته سارة ما عادش يحب حتى طفلة. يكذب الناس. المرة اللي فاتت ندور انا وزوج صحابي في centre-ville، نلقاه يدور حسيره هو ومراة كبيرة، اقسم بالله والله مراة كبيرة جامعة عليه على الاخر. هو؟ اشرف. هاي اشرف؟ اقسم بالله والله مراة كبيرة وجامعة على الاخر معلم. مراة منمشة باش تهزني للطليان في بالي. يعني جبدت بيك. طلعت تسكن في حازو. لا لحظة لحظة بالله لحظة على كيفاش؟ هذا ولد عمي مسوحه بطفله حاسيلو، شريت له تليفون طلع معاه حاسيلو ما نعرفش وين في ال troisième في دارهم يظل، قالت له شيلي طبليه شوكولاتة طيشها من ال troisième والله، وشريت له تليفون هاي والله اقسم بالله. يظهر لي انت عقل واحد في العائلة. عقل واحد، انا اكثر واحد وصلت في العائلة معناها تو ال troisième. يا اشرف شنو؟ شنو حكاية الطليانيه اللي طمعت باش تطلعك للطليان ولا شنو طلعت تسكن وين؟ في بالي مراة عزوزه طليانيه بيوضيه هي. بديت نمشي معاهم نحكي معاهم درا شناهي، شافوني ولاد حومتي ولو يفركوا فيهم. بعديك سالتها قلت لها وين تسكن، قالت لي حزور. هاك سوار نحبها بالراس، اما ما نعرفش اسمها خاطر مقايد عليها اسم اخر. يا سوار نحبك برشا وما عادش باش نخونك، من اليوم باش نحيي الفيسبوك تنعودوا نحكي واتساب بريقل. وحمزة زاد يحب ساره. فميش انا اصلا ما نحكيش مع البنات، نحكي كان مع ولد خالتي يحيى في ايطاليا حاسيل، ونحكي كان مع اشرف، كلهم ولاد حومتي. يا اخرج الحومه يا نكون.